شوفوا تورتية ثاني يوم العيد، اشي ناري. تبعوا الطريقة للآخر. أول اشي يا جماعة بنحمر التورتية على النار على الغاز، بيطلع عنا هاي النتيجة محمر من كل الجهات، لون شلبي وحلو. بعدين طبعا بنحمر القرنبيط على النار، بيعطينا لون ذهبي ورائع جدا. تورتية من دون بيض بتمشيش طبعا. قطع بندورة، جرجير، جميع الأشياء اللي بنحبها، فلفل مقلي، وبنبلش نركب في التورتية عنا كيف بنحب. طبعا هون بنضيف بيض، بنضيف جبنة بيضة، بنضيف الفلفل المقلي عليها، بنزيد عليها القرنبيط المقلي، بندورة. طبعا بمشيش معنا من دون جرجير اخضر وبصل، طبعا الكل كيف بحب. طبعا بنلف هنا التورتية لفة حلوة ومحترمة. نار نار جد، اشي ناري.